فرح بنت مبارك، هذيك العوجه قليله الادب قليله الصواب، هذيك اللي ما عندك لا دار لا دوار لا وليدات، هذوك وليدات ما تراعيش ليهم زعما، ما راعيتي لراسك. هذيك فورمه مع فورمه بطه مقلوبة، هذيك فورمه الضرسه ولا زين لم جي بكري، ما خليتي حد، ما خليتي فنانات، ما خليتي مؤثرات، ما خليتي. وانا كنت عارفاك بشوية بشوية وغتبقاي دوزي للدولة. ها شكون اللي مخلصك؟ شكون اللي عطاك البينقه باش تهضري في سيادك؟ شكون اللي عطاك الفلوس؟ لا حكا كتحدى، شكون كتحدى؟ وريونا تصويرت عيان الله يرحمه مسكين داك الوليد، ما حشمتيش، ما راعيتي الوالدين، ما راعيتي يا خاله ميسخه. او كنا كنتي شي وحده ولا زين، لا طوله لا فورمه لا قرايه لا تربيه، راقصه الكباريه. سالاو منك الكباريات، مابقاوش باغيينك. عرفتي بحال داك القرد اللي كيدوز في الزنقة وكيلقى الخبز كارم ما تيقدش تيبوسو وحطو في القنت، هي تيا ما نافعة والو والو. انت فاشلة، ما درتي والو، فلوسك ضربتيهم سكرا وداك التخربيق وداك الشوه وداك، راك انت عارفه، انت عارفه، انت عارفه شكون انت، بلا ما نعاودو ليك. باغا دوزي عينك في من دو يا قليله الادب يا قليله الصواب. كون كنتي بعدا شي وحده، شكون اللي تيدوي على الشرف وعلى القيمة وعلى الادب وعلى الصواب وعلى الشفرة وعلى شكون اللي تيدوي؟ وحده موسخه كانت راقصه فين؟ في البيران، لا فورما، ومازال زايدة قالت كديري بحال داك البانغوا اللي تيكون شارف وما بقى دافي شي حد وكيمشي تيتخشى في الماء بحال هكاك. لا زين، ما فهمتش. وما عندك حتى ما تاكلي، الطريقة باش كتاكلي ما هادو هما مع من تنوحلو، لا دار لا دوار لا زين لا مجي بكري لا فورما لا والو، جابده كلشي. بقات فيا غير زينة الداوديه مسكينه، اش دارت لك؟ اش دارت لك؟ لا راه حكا، عرفتي كنت تقولي كلام او جابده الميتين والحيين وجابده رموز ديال البلاد وجابده. تي مالك اش خاصك؟ تيخص امك الفلفله تحك لك في داك الفم، واحد الزمره، واحد الناس قال لك مسطيه. دايرة ماشي مسطيه، دايرة فاتت السطيه اللي دايرة، دايرة خص الصراحة، خصها الحبس. هادي خصها الحبس. انا بغيت انا هاد الفنانين كاملين وهاد المؤثرين يشوفوا شي محامي في الدولة اللي فين كاينه هي، والله ما عرفتها فين كاينه، هنا دولة فين كاينه، ويمشيو يدعيوها فيها، يديروا بها كلهم شكايات. هاد الزمره هادي ويلي حاله الله لا دنيا ونفنافه، حتى الهضرة ما عندهاش، كتقولي كتهضر ويلي مشات تقلب عليه. كنا كتشكون تيدوي بعدا، خلاوها الشلوح تيقول لك مايكا غايد مايرا غايد ما يتيني غايد، ما والو. حشبت نقول لك شنو انتي ديك كتعطي الريحة، والو ما فيك حتى لعبه، ما خليتي حد، او ما انتقدتي واحد ما انتقدتي جوج، نقولوا راه او انا تنعنحناكم. شفتي الناس داروا لاباس، داروا الديور، داروا طوموبيلات، الناس خدمات، الناس دارت، اللي كيغني، اللي كيدير فيديوهات، اللي كيدبر على راسو بالفيديوهات بالاشهارات. وهادي انت عييتي ما تحركي وما تسميتو والو، حتى البيران ما بقاوش باغيينها. راه هادشي اللي بقى فيها، ما عندها حتى خاتم مسقم، ما عندهاش. بسيكوباطه، او على بسيكوباطه حالتك اختي، حاله الله تتشفي، كتشفي. واللي تيقولوا تيجيو تيذكروها بحال دوك المؤثرين، علاش كتذكروها؟ ما فهمتش انا. تيذكروها وتيقول لك كاين اللي تيقلدها، كاين اللي تيبغي يضحك زعما يتجاملها، كاين اللي تيبغي. هادي راه ضربات في، راه كضرب في البلاد نيشان. الزمره ما خصكمش كاع ترضاو انكم تجبدوا هادي الزمره، هادي خصكم ديروا على كروا غوج. لا حول ولا قوة الا بالله. اش غنقول واش يخ يخ ما انتي مرا ما انتي راجل، دايرة بحال شي متحوله، لا زين لا مجي بكري لا طاولة لا يخو لا لا، كتهضري في حوايج ثقال. عرفتي الاتهامات اللي كتوجهي للفنانه واللي كتوجهي للمؤثرين واللي كتوجهي للصحافة الصحفيين واللي كتوجهي، بقات لك الدولة دوزينا. والله يا امك. اخواني اخواتي، استودعكم والى اللقاء، الى فيديو قادم ان شاء الله. والله الا الوسخ ولينا كنوحلو معاه قسما بالله. السلام عليكم. جمجموا ولا تخمموا، بارطاجيو la vidéo. السلام عليكم.